बेर आरिस कुआं है, उसके अंदर मसजिद है जी। ये कुआं था, बेर आरिस का नाम आरिस है। तारीख मस्जिद है जी। والله كان المسجد هذا مقفل وان الرجال يوم جيت وقلت احنا ورانا سفر ورانا مسجد فتح لنا باب الله يفتح لك ابواب الجنه. مصلى है। هذا مصلى لما هاجر الرسول صلى الله عليه وسلم من مكه الى المدينه استشهد سعد بن الخيثمه كان مالك البئر ذاك الزمان. تمام. ورؤيته جاءت الرسول صلى الله عليه وسلم من هذا بئر من ابيار الجنه، وشرب من الماء الرسول صلى الله عليه وسلم، ودعا الرسول صلى الله عليه وسلم، واستقبلوا سعد بن الخيثم استقبل الرسول عليه افضل الصلاه. شوف هنا عندك ايش؟ البناء الاصلي، هذا هو البناء القديم وعليها المحراب. ايوه المحراب وزي كذا. شوف شكل تمام. هذا هو البناء الاصلي. طبعا عندك هنا من المحافظه دي بين هذه التوسعه السعوديه طبعا، لكن هذه هنا عندك هذا هو الاساس، البناء الاصلي. هنا الرسول صلى الله عليه وسلم دعا وبارك وشرب من المويه، ووصى علي بن ابي طالب بان يغتسل بسبع قرب منه حين وفاته. عندك من الحدود هذه الين حدود البئر، كل الاحداث اللي قلت لك عليها صارت في المنطقه هذه. الله يجزاك. تمام. طبعا دحين عشان التوسعه تقوم جميع الصلوات تقوم فيه. شوف هناك ايش مكتوب؟ البناء الاصلي. نعم. ايوه هذا البناء الحديث. صحيح. ايوه هذا البناء الحديث وهذا البناء الاصلي. والمحراب بناء اصلي، كل هذا بناء اصلي كله ما عدا حتى المحراب. ايوه حتى المحراب. دحين لو خرجنا برا اوريك الصوره الاصليه حقت المكان هذا، هي نفسها هتشوفها نفسها. والسقف لا السقف لا، السقف حديد. السقف لا، وال10 سم هذه اللي فوق دي البيض دي لا، على اساس انه نثبتوا السقف على اساس انه ايش يكون مغطى ومكيف. كان اول لا زمان. ये जी कह रहा है कि ये जो हदूद है ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की है, और जो आगे बनाया गया वो उधर सऊदी गवर्नमेंट ने बनाया, ये बिना हदीस। और ये जो है ये बिना हदीस। على ما هو عليه كله زي ما هو. تعال اوريك اياه، شرح لك اياه زي ما هو. طبعا صلاه لا يجوز الان الصلاه، لان الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن وقت الصلاه.